سلام متابعين، نتمنى تكونوا في أتم الصحة والعافية. اليوم بغيت نشارك معكم وصفة لعلاج السعال، ونتمنى تعجبكم الوصفة. وفضلا وليس أمرا دعموني بأبوني ولايك وخليو لي شي تعليق. الوصفة غنحتاجو فيها 3 ديال الضروس ديال الثومة، 2 معلقات صغار ديال الخرقوم، و4 ديال المعلقات صغار ديال العسل. غادي نشدو الثومه، غنزيدوها نديروها في الاناء اللي غنخلطو فيه، ولا في كاس ولا فاش ما كان. غادي نزيدو عليها الخرقوم، وغادي نزيدو عليه 4 ديال المعالق ديال العسل يكونوا عامرين. وصفة مجربة 100%. وهنا غادي نخلطو جميع المكونات، نخلطوهم مزيان حتى ينسجموا مع بعضياتهم. نخلطوهم مزيان مزيان حتى كينسجم العسل والثومه والخرقوم. الخرقوم زوين للقريص ديال الجسم، ما كيخليش داك القريص في الجسم بصفه نهائيه. والله يعطيكم الستر، الا كنتو فيكم الكحه ولا هكا، عطيو اتساع للماء بارد، راه الماء بارد ما كيصلحش مع الكحه بصفه نهائيه. وهنا غادي نزيد من بعد ما خلطت المكونات شويه ديال البزار باش كيسخن لينا الصدر ديالنا، ما كيخليش ديك الكحه تزيد تهيج شويه. وخلطوا مع المكونات بحال الا صيبتها مع الصباح نخليها حتى الليل وناكلها. هي اصلا هاد الوصفه كتخاد في الليل، معلقه في الليل منين تسالى عاوتاني صايبوها. وهي راه قبل ما تسالى كتبدا تحسي براسك ولا شي شويه تنقص ديك الكحه، بعدا ما كتبقاش مجهده كما كانت. وهنا غادي نشارك معكم فور كابيل. يلاه بديتو وبغيت بغيت غير كبداية نوريه لكم، ومن بعد 3 شهور نرجع نعطيكم النتيجة ديالو، واش زوين واش خايب. غنجيكم الصراحة، ما غاديش نكذب عليكم. لومبالاج ديالو كيكون بهذا الشكل، انا خديته بهذا الشكل. ولومبالاج ديالو اللي كيجي فيه هكا شامبوان، لوشان، فانيد. هذا شامبوان فين ما كتبغيو تغسلوا شعركم كتغسلوا به مدة 3 شهور حتى كتساليو العلاج. هذا اللوشن كديروه غير البلايص اللي عندكم في الشعر خاويين، ماشي الشعر كامل. هذا الفاني فيه 180 حبة، كتخاد كل صباح 2 حبات على الريق مع كاس ديال الماء كبير، واللي هو كيكون بهذا الشكل. انا دابا غير بغيت نوريه لكم باش من بعد 3 شهور نعطيكم النتيجة الأصلية. هو كيصلح للشعر، كيطولو، كيمنع تساقط ديال الشعر، وكيقوي الأظافر، ما كيخليهاش تهرس. هذا اللوشن هكا كيكون، واللي هو كديروه للشعر، الفراغات اللي في الشعر.
المهم منين تكونوا كديروا اللوشن ضروري دلكوه في الشعر ضروري. وشامبوان خلاص كما قلنا كل غسله تبغي تغسلي شعرك ديريه. وهاد الدواء هذا كيتستعمل لمدة 3 شهور في العام لا اقل ولا اكثر.